أنا فايت لجوا، أنت احميني من هون. ماشي، دير بالك. كنت بانتظار زيارتك، بس ما توقعت ولا 1% انك رح تجيب رفقاتك هالوسخين لهون. لما قلت لهم اني لقيت ابي، اصروا انه بدهم يتعرفوا عليه، وما قدرت خجلهم. بالتا بالتا، هيك ما رح يمشي الحال. غطوا علي، رايح خلص على هالكلاب. ايه اخي روح، نحن بظهرك. بالتا رح يضل جنبك على طول باذن الله. اه يا بالتا، انت ارجل واحد بالفريق. يلا انا طالع، يلا بسم الله. عندك، سلم حالك، اترك سلاحك. سلم حالي بس لا تقوص. ايديك لفوق. سلاحي. نزل سلاحك وانبطح فورا. ما دام سلمت حالك ما رح نأذيك. انت ليش متعاطف معهم؟ هدول الكلاب لازم ينحطوا على الفرامة. يلا شباب روحوا مشطوا المنطقة كلياتها، وانت خليك هون. تكرم اخي. يلا بسرعة شباب. زت سلاحك يلا. تعال فرجيني شو بده يطلع معك، يلا. بيطلع معي كثير، واولهم اني اقتلك. لما احط هي السكينة ببطنك وقتها رح خليك تصرخ مثل النسوان. تخيل اصرخ. اخر مرة سمعت صريخي كان عمري 5 سنين، وانا عم بضرب راس واحد بالحيط. مين طلع صوت صريخه، انا ولا انت؟ اتركني ولا اتركني. وين متخبي فؤاد امير؟ لك فؤاد بيك بيكون ابوك. ما بتشرف يكون هذا الزلمه ابي. طالما مانو ابوك ليش انتوا الاثنين حاملين نفس الكنية؟ ولا واطي، انا ما بتمشي علي هي الألاعيب تبعكم، فهمت؟ مو علي بتمشي هي الحركات الوسخة. وين فؤاد امير؟ احكي احسن ما اقتلك. خلص رح احكي، هو فوق فوق بمكتبه. فؤاد، وقف ولا بوصك. انت يا واطي اللي قتلت المعلم صالح وقتلت سليمان كمان. اجا وقت نصفي الحسابات اللي بيناتنا. وقف، بصحك، اوعى تقوصني. أنا أبوك يا عاكف. هذا الحكي كذب وماله مزبوط. فيني أثبت هالشي. أمك ماتت وهي عم تولدك، وأنا كان عندي مهمة مستعجلة ورحت على ألمانيا. قبل ما أسافر رحت حطيتك بالميتم، وبعدها يا ابني ما عاد لقيتك أبداً. هالحكاية حلوة كتير، بس تتحاصر بصير ابنك؟ مو علي. أنت واحد كذاب، كل حكيك مسخرة. مفكرنا يعني ما بنعرف مسيرة حياتك كلها؟ ما في منظمة إرهابية إلا وإلك ارتباط فيها. بس خليني أشرح لك ابني، أنا مو مثل ما أنك مفكر. ما تشرح شيء، اشرح بالآخرة للي قتلتهم اللي بدك إياه. أنت واحد عديم الشرف والأخلاق. وقف مشان الله، اوعك يا عاكف. سكر تمك ولا ما تسمعني صوتك، عم تفهم؟ لك ليش ما عم تفهم علي؟ عم اقول لك أنا أبوك، أنا أبوك. اسكت. حتى لو كنت عن جد أبي، أنا ما بتشرف كون ابنك. فهمت ولا عدلك؟ مستحيل اعتبرك ولا حتى مجرد صديق. أنت بالنسبة لي مجرم. لا تعوز عاكف، لا تعوزني، لا تعوز كرمال الله. اترك سلاحك عاكف. مين هاد؟ اتركه والا بقتل سيبه. الكار؟ انت شو عم تعمل؟ ما بعرف شو ناوي يعمل يا عاكف، بس اللي بعرفه انه عم يحكي عن جد. اترك سيبه احسن لك. شو يعني جنيت؟ اترك سلاحك بالاول. شو رح تعمل؟ بدك تقتلني يعني؟ اه؟ تاني رح تكون براسه. زت سلاحك. خلص اصحى ولا تتهور اكثر من هيك. شبك؟ رح اخذ ابي وروح من هون. شو انتو ناويين تجننوني؟ هذا الزلمه عم يضحك علي وعليك. الكر، اترك سلاحك ولك. بالتا، لا تتدخل وخليك على جنب. شو جنيت لحتى ترفع سلاحك بوش رفيقك؟ مو وقت المزح هلا. ومين قال لك اني عم امزح معكم؟ عم احكي جد. زتوا سلاحكم على الارض. ماشي تكرم، رح زته. تعا خده يا زلمه، ما بترك سلاحي. انا بجن من الخونة اللي مثلك. ما دوي بالتا سبع وما بيخاف من حدا. بالتا، هالشي مو وقته. بالتا، مشان يروق شوي. اسمع مني، كل شي رح يكون تمام. انا بوعدك بهالشي، رح اعمل اللي بدك اياه، بس طاوعني هالمرة واترك سلاحك. لا تؤاخذني يا اخي، بس هالمرة ما رح اقدر رد عليك. طيب ماشي، لا تترك سلاحك، بس اوعك تعمل شي تندمنا عليه كلنا. عاكف دير بالك. ماشي. ولا يهمك، رح اترك سلاحي. لا تتحرك، حقك رصاصة. انت وابوك ثنائي حلو، بتلبقوا لبعض. اذا بتحب فيك تصير معنا. فشرت له. انا فيني شرف، مو مثلك يا واطي. عيب عليك يا إلكر، كبيتنا مشان واحد عم يدعي انه ابوك. ابوك؟ رح خليكم تدفعوا الثمن غالي. اسمعوني منيح، رح نطلع من هون ونهرب. فشرت طول ما انا عايش. مثل ما بدك، يا منروح وما حدا بيقرب علينا ونطلع سالمين، او كلياتنا على المشرحة. ما انا المشرحة حلمي من زمان يا حقير. اطلعوا بالسيارة بسرعة. بلتا اوعى تتهور. اطلع. يلا إيركار. بلتا تعال معي يلا. استعجل قد ما فيك، يلا بسرعة. نهايتك هون يا عاكف. اللي بشو حاسس؟ نفسي عم تلعي منك. يلا. أخي عاكف. عاكف سيبه، طمن عليه. أخي طمن عليه. صار لك شيء؟ ديروا بالكم شباب، بطحوا على الأرض يا شباب. انتبهوا انتبهوا، بطحوا. أخي أخي عاكف صار لك شيء؟ أنا منيح. لك بس فهموني ليش هيك عمل إلكار؟ ليش؟ ما بعرف بلتا، ما بعرف. كيف بيحمل سلاح على سيبه؟ احكولي لشوف شو اللي صار. والله ماني مصدق يا شباب، أكيد هي مو مزحة مو هيك؟ لك شو مزحة ما مزحة، لولا لطف الله كان قوص سيبه. وهو هربان كمان قوص علينا وحاول يقتلنا. يا الله دخيلك، لك شو هالحكي؟ ما عم بفهم شي. ليش لحتى يعمل هيك؟ لك بس فهموني. أنا اللي ما عم بفهمه إنه يعني إلكر شو له علاقة بهداك الرجال؟ هو اللي له علاقة. فؤاد أمير أبو إلكر الحقيقي. شو؟ شو هذا اللي عم تحكيه؟ ما بيعرف من زمان، والظاهر إنه هو اختار يكون مع أبوه. طيب إمتى صار كل هالشي هاد؟ وليش ليخبي عنا؟ اللي مخبي عنكم هالشي مو بس إلكر، عاكف كمان خبى. عاكف؟